Went to visit many places till now. I went to visit Agadir. I went to visit Tiznit. I came to visit Marrakesh twice, and Marrakesh is very beautiful. There's nice places. I like it. There's a beautiful places to rest, to relax, and everything. So it's very good. خصنا نستوطفنا معاه في الطريق، غادي نرتاحوا شويه هنا باش نشدو الطريق ديالنا لورزازات. ديما كيقولوا ورزازات زوينه وفيها شي مناظر وفيها المناطق السياحيه وفيها بزاف ما يتقال، يعني حنا نمشيو نشوفوا شنو كاين. وصلنا هنا لواحد المنطقه هنا قريب لورزازات. ما صبرتش الاخوان، ما صبرتش. ولا شنو؟ ما صبرتش، قلت ليه ضروري خصنا نوقف واحد شويه باش نصوروا لكم هذه المناظر الخلابه اللي ما كنظنش انها كتواجد في شي مناطق اخرى من غير هذه المناطق في المغرب. فقنا، فطرنا، خرجنا من l'hôtel، جينا لهنايا بلاصه ديال الافلام، استوديو فين كيصوروا معظم الافلام ديال هذه ديال السينما ديال الغرب وديال الشرق وديال تصورنا، تصورات بزاف ديال السينما. هنا راه برا ديال الاستوديو، غندخلوا دابا واحد شويه. Primeira vez que eu venho visitar um estúdio desses bem grande. Tem uma seção de filmes indianos, tem uma seção de filmes americanos, uma seção de filmes de Egito, né? Muitos sítios. دابا غادي ندخلو هنايا باش نشوفوا الداخل كيفاش داير هذا الشيء الداخل. اول مره غندخل في حياتي، ما عمرني جيت لهاد البلاصه. المهم الاخوان، بغينا نصوروا لكم من الداخل، بغينا ندخلوا، تعولنا، خسرنا فلوس، خسرنا رزقنا، شدينا l'hôtel يومين باش نجيو نصوروا لكم هنايا. ملي بغينا ندخلوا قال لك لا سيدي، ما يمكنش تدخل، خصك يدخلوا معاك les guides، يدخلوا معاك باش يدوروك، يهزوك في الطوموبيل يدوروك. حنا لا، حنا بغينا نكونوا حرين. في الاول كاع تلاقينا مع واحد شي اثمنه خياليه هنايا باش اننا نمشيو نصوروا، اثمنه خياليه الاخوان. تصور حنا مغاربه بغينا نوريو الثقافه ديالنا ونوريو سميتو ديالنا ديال البلاد، وكيقولوا لك لا خصك تخلص، وبغينا نخلصوا، حنا مستعدين اننا نخلصوا. ملي بغينا نخلصوا قال لك لا، حنا غتخلص هذا المبلغ هذا وغادي تسنى واحد شويه تتجمعوا شي ناس باش يديوكم في شي طوموبيل يقيدوك ويديو يدوروا بك. حنا لا، ما بغيناش هذا الشيء، حنا مغاربه جينا نصوروا فلوغات، اللحيبات، استوديو لاستوديو الى اخره. نمرض اصاحبي، والله الا مرض بالله. وهذا الشيء اصلا ما كانش بحال ما هكا. واحد الوقت انا كنت جيت ليه ما كاين لا guide لا والو، كتخلص واحد الثمن رمزي، كتدخل كتصور كدور تما اللعيبات. اما دابا راه دخل معاك guide راه ما غتصور والو، ما غتلقاش راحتك تما لداخل، كيجريو على الناس وصافي. ما عرفت. خويا جا في 2000 شحال من عام جيتي انت؟ 2019 وقيلا مع 2018 دخلت كان انا. القضيه في شكل ميسره، كان كيتيسروا مع الناس، بنادم يمشي يدور هكا. دابا كومبليكا كلشي. حنا كيجريو عليك بهذا ال système ديال دابا هما مولفين دوك الكبار اللي كيجيو، حنا مولفيناش، حنا مغاربه، حنا لا لا شيء. سمحوا لينا الاخوان على الانفعال، والله الا مرضوني يا صاحبي، وراه كتعول على شي حاجه كتلقى شي حاجه اخرى صاحبي. او شي 160 درهم وجود شرطة أمامك. الواحد، يعني 80 في 70 اخرى. حنا فين غاديين؟ حنا راه مغاربه، حنا راه ما جايينش من قندهار، حنا ديال زوين هذا. المهم الاخوان الله يجازيكم بخير، صحاب الناس ديال ورزازات الا كانوا عارفين شي بلايص هنايا ديال اللي الناس يدخلوا ليها يصوروا فيها على راحتهم، يقولوا لنا في التعليق الله يجازيكم بخير، لان انا صراحه ما كنتش معول على هذا الشيء اللي وقع ليا. حتى الاخوان واحد station زوين في الدخله ديال ورزازات، واحد station فيه شي ديكورات زوينين صراحه نفرعوها، وشي حديد قديم وداك الشيء ديال داك الشيء ديال العملات وداك الشيء كلشي القديم وداك الشيء اللي كيستخدموه في الافلام يعني القديمه ولا حتى جديده. Beleza, mota. Antiga, já. Mashallah. Viste isso aqui de Londres também? Aonde fica o cabelo de telefone. Tiramos lá uma foto. Nada. ها؟ ما واش اللي شاف هذا الفيديو هذا. كيعرف ورزازات بزاف وكان عنده المعلومات على ورزازات، يكون ولد ورزازات ولا يكون شي واحد عنده معلومات يقول لي في التعليق فين يمكن لنا نمشيو نصوروا. ما بغيتش بحال هذوك المشاكل اللي طراو ليا في داك الاستوديو، ما بغيتش شي حاجة نمشي ندخل ويتحكموا فيا. انا باغي نكون حر، باغي نكون حر نصور، نكون حر اما باش انني نخلص. انا المشكل ما عنديش المشكل في الخلاص الاخوان، باش ما تفهمونيش غلط. يعني المشكل انا لا قال لك لا خصك ما تدخلش بوحدك، يديوك يدوك يهزوك يسيريو بك. Aqui é muito bonito, tem lugares muito bonitos. Infelizmente também nós não conseguimos entrar naquele estúdio, né? استوديو né diferente. Yeah. Mas tem lugares muito bonitos, إن شاء الله ainda vamos explorar, vamos visitar alguns lugares, إن شاء الله. حنا في مراكش، لاش كانكم عرفتوا اننا في مراكش. Everyone want to stay. Everyone want to مراكش مزيان. زوين. اش كان اللي احسن، اكادير ولا مراكش؟ مراكش. اه كندخلوا دابا لجامع الفنا. المهم نسيريو شوية هنايا ونسيريو شوية الى اخره. هذا فيه الرمان والفريز والفرابو والكاكي. اكيد اوكي. والله الا زوين هادشي صاحبي، يا سلام. لا نسي ما ديك واعر. Não é rosa, é banho. واعر هادشي.